هلاو، طلعنا نتسوق اني وجميلاتي، بس باع المطر وتنقعنا، وهذا حبيبي الجميل نايم. هاي اجينا للماركت لل after، ناخذ شغلات. هاي هنا اجيت راح اخذ هذا كشمش. واخذ نشا. هسه اجينا هنا قسم البقوليات، ناخذ حمص، ناخذ فاصوليا، ناخذ عدس 2، ناخذ 8 ياسمين. هاي رجعنا للبيت، سوقنا. هاي هنا سبيناغ، بوتيتا، برتقال، بصل، خيار، موز، تفاح، طماطة، شجر، معطر مال ملابس، لبن، روبة، لحم مثروم، كفتة، دجاج، فراولة، معجون، ملح، كشمش، نشا، صودة، برغل، شكر، برغل ناعم، فاصوليا، معكرونة شعرية، عدس، تمن، سميد، مي، كلينكس حمام، كلينكس مطبخ، وحفاضات. هذا مسواقنا الشهري، او يعني مو شهري، ذني تقريبا شهريات، بس المخضر يعني اسبوعي، وتجهيزات رمضان. حبايب، وصلنا لنهاية الفيديو، وهذا مسواقنا مال رمضان او مال المسواق الشهري، وهذا المسواق مال المخضر الاسبوعي. وانتظرونا فيديوهات جديدة، هسه راح ارتبهم. مع السلامة.